راديو نيو باور. بدي اقبرك. انا كثير بحبك على فكرة. يا حبيبي، بحبك بعفويتك، بقلبك الطيب، بحنيتك، بعطفك. قول على المنسفه. دايما حتى استاذ امير ب الو ماريا. الو. ايه صديقي، شو قلت لي؟ انا بحبك بعفويتك وبراءتك وشفافيتك، هيدا الشيء اللي ما غيرته ابدا. وانا بحبك، وبدي اقول تحية لكل اللي عم يسمعونا. اهلا وسهلا فيك. بدي اسالك، كيفك انت وهالعائله؟ يا حني عم نحمي الصبي يوم بده يبكي هلا، شلناه من المي. اسمع اسمع واه. بدي اسالك استاذ امير، وصلتنا اخر اخبار انه في ولد تاني على الطريق، مزبوط؟ تالت؟ يغزي العين. الله يخلي لك اياهم يا رب. الله يديمك. مبروك يا رب، وعقبال هيك ما نشوفهم عرسان ونفرح. حبيبي انت. حبيبي، حبيب قلبي. شو اخر اخبار الاستاذ امير يزبك؟ ماشي، اخبار ارقام قياسية معلم، مهرجانات حفلات، مهرجانات حفلات اعراس، مهرجانات ميروبا. على الجديد قريبا بنشوف النور. ومهرجانات ميروبا؟ ميروبا والعاني بكره. طيب. 12000 شخص حيجوا. حلو، نحن فريق عملنا حيغطي الحفل بالكامل، وخصوصا الاستاذ امير يزبك. الشرف تكونوا موجودين، لانه كل الصحافة اللبنانية موجودة. حبيب قلبي استاذ امير، هذا الشيء بشرفني. اكيد حتكون معك الفنان ليال عبود، مزبوط؟ ايه ليال بحبها. حتكون اليوم كمان ضيفه عنا بالبرنامج. سلمني عليها ليال، وانا ليال كثير بحبها، وبنت وعدي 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 للنجوميه الدرجة الاولى يعني. اكيد اكيد وصل استاذ، بس الفيديو كليب اللي عامله جديد كتير حلو. حبيبي ميرسي. وعن جد حبيت العائلة معك. لو انا معك كاميرا عم تصور هلا. انا انبسطت باتصالك فيي، مش عم بقطشها بس يلا بدي اطلع على المسرح ظاهر. يلا حبيب قلبي. تحية لكل اللي عم يسمعوني. شو بتقول كلمة اخيرة ل New Power؟ ناطركم بعقلك، ناطركم بميروبا بكرة. اكيد اكيد. وانت لك حصة، لك حصة لكل اللي بيحبوا يكونوا معك. اهلا وسهلا. الكروتي بتحكي، انا بعطيك رقم، بتحكيني بعد ببعث لك اياه واتساب، بتامن لك كروتي العدد اللي بتحبه. اللي عم يسمعني هلا بحب ياخذ كروتي، اهلا وسهلا. عراسي استاذ امير، عراسي. نحن كمان نوعدك نغطي الحفل بكل انواع التصوير. حبيب قلبي، وما يكلك فكر، كمان حننزله على عدد مجلات الكترونية واكيد مجلات عادي، وخصوصا مجلة كتير مهمة على الارض قريبا عم تنطلق جديد، بهمني كمان تكون عندنا بالحفل. ميرسي كلك ذوق، ميرسي كلك ذوق استاذ امير، وانا كبرت وعن جد نورتني بالبرنامج، واهلا وسهلا فيك، وبوسني الكل من عندك. يا امرو. هلا عمري زين فيكي.